اعطيني compas، اعطيني position compas. صحيت، هاي ميل ميل، شوف منقله تو، هاي ناخذ منقله. كتاف كتاف، هزهم هزهم، دورهم هكا. صحيت، ça voilà voilà. ça va هكا؟ خد هكاك خد هكاك، voilà voilà. طب ليه في مصوار الشيء اللي تعمل فيه؟ شنو؟ سامعني ضرب فيك ما تعرفش la peinture خويا. فما des tableaux يتباعوا ب 4 و5 6 و7 8 9 10 12 مليار. وتبيعهم معناها انت؟ انا je fais l'art pour l'art. انا les tableaux نتاعي pour l'instant نحب نخليهم عندي، c'est des chefs-d'œuvre. سامحني سي شباب، وانت من وقتاش تفهم في l'art وال peinture؟ والله كان فما واحد عمل العار مش ال art انت. وثاني حاجة نقص بلا peinture، ياسر تبنتر راك. مناظر بيس. مازال هنا هذا. ايش قاعدين تعملوا؟ هاني سيرينا، bah je fais de la peinture comme toujours, tu vois, je suis un artiste, quoi, je fais des tableaux. حتى انا جيت باش نقول لكم تمشيو معايا المعرض peinture. هاي برا، هاي نمشي واي. يا ودي هيك التصويره. يا ودي شمني فيه انا، قالوا تصويره تي premier essai، هذيك حكاية فارغة. برا برا نمشي واي. سيرين. ها. Tu sais كي نشوفك نحس الفيانه، كي نشوفك حفيانه نحس الخنانه، الفيانه. محلاك سيرين. عايشك، merci merci beaucoup. T'es trop classe. Et t'es trop classe. Tu sais سيرين؟ Oui. لازمك واحد كيفي انا يشرفك في المعرض. Non؟ اكيد. Je t'en prie. هيا هيا نمشيو هيا. هيا سيرين. يا ولادي استناو، خلينا نجي معاك. يا ولدي التصويره وينها؟ والله حلوة بالكدا التصوير. ولا اخو باز عجبتني، لكن صردوك عمل لك ايه والراجل يعمل له c'est quoi ça، يعمل له c'est l'art artistique de شبيه قالك انت؟ لا لا حتى شيء حتى شيء. هص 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 يا ودي الراجل الاخر يبلحط كيف اللي طابلو يعمل لك فف فف. قلت له معلم c'est quoi ça؟ قال لي c'est l'art contemporain de l'articulateur de l'ensurel. وزرت وانا قلت له ورونالدينو ليه؟ هيك هو عاد. شنو هذا؟ تصوير تعملها لي قيس. الحوت هذيك انت؟ عجبك؟ وينهم الزعانف؟ وينهم الزعانف تتضيع هكا؟ c'est de l'art سي شباب، هذاك الفن، وانت مستواك ما يخليكش تفهم في الفن. يا قيس يا قيس، علاش نرزو فيها هكاك؟ نفدلكو يا قيس نفدلكو. C'est de l'art. هيا القاعدة مساطة حما خليكي. هيا demain ان شاء الله. بالي روحي. لا وحمش يجيب كان الضرب الصحيح. الو زنقة، وينك صاحبي انت تو بالضبط؟ Tombe bien، انت في حانوت بالحسن؟ صحيح تقول بالحسن الحجام، انت مش تقول بالحسن الحجام، انت باش تبيع حيل. عندي قطعة أثرية خويا من معرض الكتاب، تفهم فيا ولا لا؟ تصويرة ماهيش عادية. مليون قل. 50 باهي. OK انا نستنى فيك تشو. وين يخلق؟ لا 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 لا. الضوء لا. 50 دينار. تمت سرقة لوحة تشكيلية من معرض تشكيلي بسكرة من مجهولة، وتبلغ قيمة اللوحة 50,000 دولار. 50 دولار زنقة. Cousin، حط لنا National Geographic. هيك National Geographic. والحيوانات وينهم؟ نسقوش حيوانات. C'est vrai ولا بالرسم. تعرف cousin، اقوى فزه في العباد هذوك كل يمثلوا بتاع. يديك الفوق، يديك الفوق، يديك الفوق، شوف صاحبك محلاه، يديك الفوق. مفصلة سكت، بوليس معاك، ثبت الكلام، لا تسكت جملة. فرقة مكافحة الإرهاب راهي. مكافحة إرهاب، عارف. شكون فيكم قيس؟ ما عندناش قيس خويا. شكون فيكم قيس؟ قلت لك ما عندناش قيس خويا. شكون فيكم قيس؟ شكون فيكم قيس؟ تكلم تكلم تكلم. يا حول يا معلم، وليت ها قيس. خد تعريف، ايه خد تعريف. يديك الفوق، يديك تعريف، يديك الفوق، يديك تعريف، يديك الفوق، بدك تعريف، بدك تعريف، بدك تعريف. هات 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 هات. تليل تتفيسخ، خلي قيس تليل. يا معلم نعيطوا له قيس، اسمه تليل نعيطوا له قيس. عليه؟ طب بالله سامعني معلم. اليسا اسمها اليسا. شنو اسمها مال؟ نور الدين اسمها. دهين في بالك، نحب انا اليسا راهو. مش نحبوا بعضنا انا وياك برشا. واخل تالي، واخل تالي. هذا عارفي. واخل تالي. قيس هذايا ارهابي خطير برشا. لا لا. سيد وزير الداخلية كلمني عليه شخصيا. ها؟ ما كلمنيش هكاك بلاش راهو. ها. من عمري 16 سنة رئيس مركز. 18 سنة رئيس فرقه. 20 سنة رئيس منطقة. قداش عمرك يا اخي؟ من جبته هذا؟ شو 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 شيبس عارف. شيبس. قيس هذايا اذا كان يفيق بكم عرفتوه يترسخ روحه. يفجر مواهبه معناه. لا لا يفجر روحه. يرسيكلات. لازم يضحك، لازم يضحك. يرسيكلات. يفجر معناه. يفجر، واضح ولا مش واضح؟ واضح خويا. واضح ولا مش واضح؟ واضح ولا ايه؟ واضح معلم، واضح واضح. قوم. تعرف أكثر حاجة أنا بدتني بالزلمة تاع الحاكم شنو هو؟ قيس طلع إرهابي؟ لا، هزوا شيبس الكل كلوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا معلم يا غالي، راك تعب. شو شويك كي صيب عليك. قد عليك يا اخي، عملتو جديد مسكر راهو تعب في الدروج. سياس. Ça va؟ الحمد لله الحمد لله يا ولادي. شبيكم انتم فرحانين بيا اكثر من اللازم اليوم؟ لا ما لا لا ما فما شيء. Salut les enfants، ça va؟ قيس يا باهي يا معلم. يا باهي. ايش؟ يا غناية تاع فريق لطف عليك. عرفتوا طايح charge، خلينا نمشي فيسع نشارجيه ونجي باهي، ما تحركوش لحظة. OK. Normal انت؟ ايش فما شبيكم؟ باش باسينا الراجل اللي بدي يطلع ارهابي. يسلي عني بيك. والله بالرسمي جا الحاكم صدم علينا شوية لا يضربنا في جورته نحن. شبيك يا بنتي normal انت؟ كرتوش يا بنتي اليوم في الدار. يا شي فارقع باشي فارقع، تعرف شنو شي فارقع؟ شوفوا ستوشو بطاقة تعريف. يا ربي ما طلعش مفخخ. شفما؟ impossible 21000 21000. وقته بربي توا. تي هو اسمه مير هذايا. وعنده numéro nationalité معناتها. جا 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 جا. C'est bon OK. شرجيت التليفون امير؟ حبيتش نوصل هكا ما الله خالق. تو بربي فما واحد اسمه امير يتربجوا به قيس ارهابي. كان عطي ربي راك ار انت هر قدامي مش ارهابي. وانا اش صار فيا انا هكاكا وسط درونات لحظة ترزيت فيه. خي منين نعرف عليكم انا بالله؟ الله اسكت.